السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غندوي على الموديل ديال ليستولوجي. اول حاجه غنبسطوا هاد الكلمه هذه استولوجي. لوجي كتعني علم، واستو كتعني انسجه، يعني هاد الموديل غندوي على لي تيسي، يعني الانسجه. كما كتشوفوا ان هاد لي تيسي ضروري في الاورغانيزم، حيت اصلا لو كور كيتكون بزاف ديال لي تيسي اللي هو اللي كيلعب واحد لو رول برينسيبال في لو كور. آه كمثال لي تيسي كاين تيسي ايبيثيليال، تيسي دي ريفيدمون، تيسي نيرفو، يعني بزاف ديال لي تيسي ان شاء الله غندوريو في الموديل. نبداو في ديفينيسيون ديال ليستولوجي. قلنا شنو هي ليستولوجي؟ واحد ليتود ديسكريبتيف ديال لي تيسي، ولكن هاد لي تيسي كي غنقدروا نشوفوا هاد لي تيسي، يعني حيت ما كيتشافوش بالعين المجرده، خاصنا نستعملوا الميكروسكوب فوتونيك ولا الكترونيك. بجوجو كنقدروا نستعملوا بهم باش كنقدروا ندرسوا لي تيسي. من بعد قلنا لو رول ديال لي تيسي، يعني علاش حنا كنديروا هاد ليتود، يعني كنبغيو نشوفوا هاد لي تيسي باغ لو ميكروسكوب فوتونيك ولا الكترونيك، باش كنشوفوا لي سيليل، يعني لو رول ديال السيليل، يعني لو رول كي داير هاد لا سيليل، واش هي مزيانه ولا فيها شي مشكل، ولا مثلا بحال هكا، ولا نعرفوا لي كونستيسيون ديال هاد لي سيليل. وعاوتاني باش كنقدروا نعرفوا لي سيستي و لورغان. يعني كما قلت لكم ان هيستولوجي يعني ليتيود ديالها لي سيلول ولا لي تيستي ولا لورغان. بالنسبه لي سيلول كنقدروا نسميو سيتولوجي، يعني سمعتي كلمه سيتولوجي يعني ليتيود ديال لا سيلول، يعني لا ستركتور ولا لو رول، يعني سيتولوجي كامله كتلعب هاد الدور هذا ديال ليتيود ديال السيلول. و الهيستولوجي جينيرال اللي هو هاد الموضوع ان شاء الله هو ديال ليتيود ديال لي تيسي. نبداو ديفينيسيون ديال تيسي. شنو هو تيسي؟ كما كتشوفوا ان تيسي هو مجموعه ديال لي سيلول. الا شفتي سيل حدا سيل حدا سيل، بزاف ديال السيلين كيفورموا لنا واحد تيسي، يعني هذا هو المعنى ديال تيسي. وهاد لي سيلين خاص ضروري واحد الكونديسيون، هاد لي سيلين خاص يكونوا يلعبوا لا ميم فونكسيون، وهما عندهم هذيك لي سيلين لا ميم ستركتور. يعني الا كانت عندك واحد لي سيلول حدا سيلول وهذيك لي سيلين عندها لا ميم ستركتور وكتلعب لو ميم فونكسيون، راه عباره عن تيسي. من بعد راه مازال نطرقوا على المعنى ديال تيسي كما كتشوف في الصوره كتوضح. من بعد لي تيسي اللي عندنا حنا في لو كور كاين تيسي ايبيثيليال، تيسي كونجونكتيف، تيسي مسكولير و تيسي نيرفو. هادو ان شاء الله راه غنطرقوا عليهم، حيت كل هذا شابيتر عباره عن دي شابيتر، حيت في ليستولوجي لي شابيتر الاخرين هو تيسي ايبيثيليال و تيسي كونجونكتيف و تيسي مسكولير و تيسي نيرفو. لي نيفو دورغانيزاسيون ستركتورال. اول حاجه خصنا نعرفوا شحال كاين من نيفو. كما كتشوفوا كاينين 4 ديال لي نيفو دورغانيزاسيون ستركتورال، ولكن منين كنبداو من بلي سامبل فير لو بلي كومبلكس. كيفاش؟ كنشوفوا لا سيلول هي الاولى، حيت لا سيلول هي بلي سامبل. من بعد الى جينا نشوفوا بزاف ديال لي سيلول حدا سيلول، كما قلت لكم اش كيفورميو غنكونوا عارفين دابا كيفورميو تيستي، وبزاف ديال لي تيسي غيفورميو لنا اورغان. كمثال ناخدينا لو كور، كما كتشوف قلنا سيلول كندوزو تيسي، من لي تيسي بزاف ديال لي تيسي كيفورمي اورغان، وهاد الاورغان فين كاين في واحد لو سيستيم اللي هو لو كور. بالنسبه لهذا خصك تكونوا عارفين ان ماشي اي اورغان فيه
تيسي واحد، لا نقدروا نشوفوا بزاف ديال لي تيسي. كمثال ناخدو ليستوما. ليستوما كما كتشوفوا فيها تيسي ميسكيلار، تيسي كونجونكتيف، تيسي نيرفو، تيسي ابيثيليال. يعني كما كتشوفوا راه بزاف ديال تيسي ديفيرون. ماشي اي اورغان فيه تيسي واحد صافي كاين غير تيسي، لا كاين بزاف ديال التيسي اللي هما مختلفين. بالنسبه لهاد التيسي ميسكيلار و دو تيب ليست، باش تكونوا عارفين ان كيفاش ليست. بالنسبه للتيسي ميسكيلار كنشوفوا 3 ديال لي تيب دي فيه، اما يكون تيسي ميسكيلار كاردياك، ولا تيسي ميسكيلار ليس، ولا تيسي ميسكيلار ستريسكوليتيك. كيفاش الفرق ما بين هاد الثلاثه؟ بالنسبه للتيسي ميسكيلار ستريسكوليتيك هو اللي ميسكل اللي كيكون لاصق مع لوست، يعني اللي يكون الميسكل اللي يكون لاصق مع العظم كيتسمى تيسي ميسكولار ستريسكوليتيك. وبالنسبه للتيسي ميسكولار كاردياك جاي من سميتو كاردياك لو كور، ديك تسمى كاردياك، يعني لو تيسي ميسكولار اللي كاين في لو كور اللي هو تيسي ميسكولار كاردياك. و تيسي ميسكولار ليس حيت فيه ان سول نوايو، كما كتشوفوا كل سيلول فيها نوايو واحد، نوايو واحد كيتسمى تيسي ميسكيلار ليس. وكاين واحد ديفيرون عاوتاني ما بين هاد الثلاثه، هاد الديفيرون ديال الثلاثه تيسي ميسكيلار ليس و تيسي ميسكيلار ستريسكوليتيك و تيسي ميسكيلار كاردياك، هو واش فولونتير ولا ان فولونتير. بالنسبه للتيسي ميسكيلار ستريسكوليتيك، هاد لي ميسكل ستريسكوليتيك حنا كنتحكموا فيه، حنا كنبغيو نديروا الحركه يعني فولونتير. اما كاردياك وليس ما كنقدروش نتحكموا فيه، حيت لو كور ما يمكنش تتحكم في دقات القلب، ولا ليستوما تتحكم فيها ما يمكنش، دونك كيتسمى ان فولونتير. قلنا نعاودو قلنا لي تيب ديال لي تيسي ميسكولار ان شاء الله غنديروهم في الشابيتر ديال تيسي ميسكولار. دابا غير كما كتشوفوا انتروداكسيون باش يجيكم شي من البحث ساهل. قلنا لي تيب ديال لي تيسي ميسكولار كاينين ثلاثه، كاين ليس كاردياك او ستريسكوليتيك. قلنا ليس و كاردياك ان فولونتير ما يمكنش تتحكم فيهم، اما ستريسكوليتيك كنقدروا نتحكموا فيه. حنا كنبغيو نتمشاو هاد الميسكل اللي كيكون عندنا هنا اللي كيكون لاصق مع العضله، حنا كنتحكموا في الحركات يعني فولونتير. اما كاردياك و ليس ما كنتحكموش فيهم. بالنسبه لتيسي كونجونكتيف هو اللي كيعطيني تريسيون نيرفو بين تيسي ابيثيليال، هو اللي كيكون لاصق مع اللي كيكون في لابو. ان شاء الله راه نطرقوا اول شابيتر هو تيسي ابيثيليال. قلنا نعاودو قلنا هنا ان اي اورغان ماشي غير فيه تيسي واحد، راه تلقى بزاف ديال تيسي ديفيرون. ثاني حاجه فيه كيكون تيسي ابيثيليال راه ضروري غيكون معاه تيسي كونجونكتيف. علاش؟ حيت تيسي ابيثيليال ما كتكونش فيه نيتريسيون، و اي سيلول خاصها لي نيتريسيون، خاص ضروري نيتريسيون باش تقدر تعيش ديك لا سيلول. ملي كيجي هذيك نيتريسيون تيسي كونجونكتيف، ديزولي تيسي كونجونكتيف. قلنا تيسي ابيثيليال ملي كيجي هذيك النيتريسيون من تيسي كونجونكتيف، يعني الا لقينا مثلا سمع تيسي ابيثيليال راه ضروري تلقاه مع تيسي كونجونكتيف. و قدرت تيسي نيرف. المهم هناك معلومه لوريجين امبريونير دي تيسي، يعني الاصل ديال هاد لي تيسي منين جاو. كما كتشوفوا بالنسبه للاوريجين امبريونير دي تيسي بحال لوريجين ديال لوم ولا لي زورغانيزم، يعني الاصل ديالهم منين كيجيو. منين كيجيو ابارتير ديال زيغوت. كيفاش زيغوت باش تفهموا؟ اول حاجه كتكون عندنا اوف هي ماشي انثوي و سبرماتوزويد ماشي ذكري، كيطرا لهم فيكونداسيون كيتفورما زيغوت. هاد زيغوت فيها 3 ديال لي في كاين ليكتوديرم والأندوديرم والميزوديرم. بالنسبه لهادشي راه غتطرقوا ليه في لومبريولوجي ماشي في الاستولوجي، هنا غا كمعلومه باش تفهموا. كما كتشوفوا ان هاد اوريجين امبريونير دي تيسي قلنا ملي كيجيو قلنا لي سيلي كونستيتيون دي ديفيرون دي تيسي دوفين دي 3 ديال لي في امبريونير. كما قلت لك ان هذيك الزيكوت فيها 3 ديال لي في، كاين ليكتوديرم والاندوديرم والميزوديرم.
ابارتيغ دو الثلاثه كيتفورمو لنا لي تيسي. لو تيسي ابيثيليال هو لونسومبل ديال لي تيسي ابيثيليوم. شنو هو تيسي ابيثيليوم؟ كنشوفو فيه جوج، لي تيسي ابيثيليوم دو ريفيتمون و تيسي ابيثيليوم غلونديلار. من بعد ان شاء الله راه نطرقوا عليهم في فيديوهات اخرى ان شاء الله. المهم بعدا تيسي ابيثيليال خصنا نعرفوا بعدا شنو هو التيسي ابيثيليال. قلنا لي سيلول اللي كيكونوا بزاف د لونسومبل ديال لي سيلول ويكونوا مترابطين فيما بينهم، يعني كيفورمو لنا واحد لو تيسي. و اوسي هذوك لي سيلول اش كيكونوا مترابط معاهم واحد لو سيستيم دو جونكسيون. شنو هو سيستيم دو جونكسيون؟ سيستيم دو جونكسيون هو باش كتقدر دير لا سيلول لا كومونيكاسيون، يعني باش دير لا سيلول لا كومونيكاسيون اونتر او، يعني سيلول حدا سيلول هذوك لي جوج ديال لي سيلول بغاو يديروا لا كومونيكاسيون كيديروها بسيستيم دو جونكسيون. ان شاء الله مازال نطرقوا ليه في التيدي ديال الاستولوجي. وهاد لي سيلول كيكونوا غوبوزي سيغ واحد لا لام بازال ولا كتسمى ممبران بازال. قراو ديفينيسيون. Un tissu épithélial regroupe l'ensemble des épithéliums de l'organisme. كما قلت لكم ان بزاف ديال لي épithéliums اللي كنشوفوا انه épithélium de revêtement ولا épithélium glandulaire، يعني هاد الجوج هادو داخلين في تيسي épithélial. C'est un tissu اللي قلنا شنو هو تيسي، هو لونسومبل ديال لي سيلول، يعني سيلول حدا سيلول بزاف ديال لي سيلول فورمي دو شنو لي سيلول جوانتيف، يعني بزاف ديال لي سيلول اللي كيكونوا جوانتيف و جيكستابوزي اترواتمون، يعني مترابطين. وهادو لي مع سيستيم دو جونكسيون. سيستيم دو جونكسيون هو سيستيم دو كومونيكاسيون، يعني كيديروا لا كوهيسيون اي لا كومونيكاسيون ما بين جوج ديال لي سيلول ولا بزاف ديال لي سيلول. وهاد لي سيلول غوبوزي سيغين لام بازال، يعني مصمودين، يعني بحال كيتم محطوطين فوق واحد لا لام بازال. من بعد تيسي ابيثيليال. تيسي ابيثيليال ني جامي فاسكيلاريزي. علاش قلنا ني جامي فاسكيلاريزي؟ كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو ان فين كتشوف تيسي ابيثيليال ضروري غيكون معاه لو تيسي كونجونكتيف. علاش؟ حيت هو تيسي ابيثيليال ما فيش لي نيتريسيون، دونك خاصو ضروري نيتريسيون باش تقدر هذيك لا سيلول تعيش. يعني منين غتجيب ديك لي نيتريسيون غتجيبها من لو تيسي كونجونكتيف، حيت اصلا لو تيسي ابيثيليال الا جينا نشوفو تحت منه غنلقاو لو تيسي كونجونكتيف باش كيعطيه لا نيتريسيون للتيسي ابيثيليال. قلنا اي سونوري باغ ديفيسيون، يعني انتقال ديال هذيك النيتريسيون باغ شنو؟ باغ لي فيسون ديال تيسي كونجونكتيف اللي هو سوجاسيون. يعني كما قلت لكم راه كيكون تحت من تيسي ابيثيليال، كنشوفوا تيسي ابيثيليال كنشوفوا تحت منه كنلقاو لو تيسي كونجونكتيف. بالنسبه للتيسي ابيثيليال كيكون معاه لو سيستيم نيرفو، داكشي كنقولوا انه الي انيرفي. كما كتشوفوا هذا كاركتير جينيرو ديال لي تيسي ابيثيليال، يعني ضروري تبقاو عاقلين على هاد لي كاركتير. ان شاء الله في الفيديو الجاي نخدموا لا مورفولوجي ديال تيسي ابيثيليال، يعني لي سيلول ديال لي تيسي ابيثيليال كيف دايرين، ونخدموا ان شاء الله الكلاسيفيكاسيون دي تيسي ابيثيليال. يعني كنا كاينين جوج ديال لي تيب ديال تيسي ابيثيليال، تيسي ابيثيليال دو ريفيتمون و تيسي ابيثيليال غلونديلار.